مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال. هذه القراءة كانت كنت أقلد فيها الشيخ المنشاوي. في تغيير بسيط تتحول القراءة هذه إلى قراءة الشيخ عبد الباسط. إن الله عزيز ذو انتقام يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. أشهد أن محمدًا رسول Hmm.